بيتم كل شوق ومن سيحين لطهر وادم برا مذبحك المقدس ينزل غفران لعبيدك يا ابن الله، يا من اتيت لخلاصنا ومزمع انت في الانبعاثنا وتجديد جنسنا الى الابد. صوت مريا له يمين اخي لم تحزنيتم بارقوا الكنشان السعود اقدم قبلي الفاروق واتمخ يا بيرو وصيد حوبي والشمخون ودحطوهي والقليوتة في دغدو ما يكمل أنوال وهان العلمي لتكون مراحم الله الأب العظيم ومخلصنا يسوع المسيح على حمل يد الأسرار وعلى متناوليها وعلى كل من له تعب وشريك فيها مراحم الثالوث القدوس لتكن علينا وعليكم في العالمين مورا جسدك المقدس الذي أكلنا ودمك الغافر الذي شربنا لا يا رب يكونان لنا دينونة وانتقاما بل مغفرة للخطايا وحياة أبدية فاشفق علينا أيها الصالح وارحمنا من يستطيع من البشر أن يكافئ نعمتك يا رب؟
والمساكين. هذه الموهبة الإلهية والمقدسة وأهدنا لنشترك في جسد ابنك الوحيد ودمي ذلك الذي خلصنا بإفنومه الذي معه يليق بك التسبيح والوقار والولاية مع روحك القدوس أشوف كل زمان العلمي اللهم يا ربنا يسوع المسيح القدوس والمجد لك بارك وطهر الكهنة وكلائك وخدمتي أسرارك والذين اشتركوا في هذه الذبيحة أجمع ودبر الأيتام وأعل الأرامل أقت المساكين وأشفع الجيا واشف جميع المرضى وعز الحزانة وصل من يدعو اسمك القدوس من كل إثم في كل مكان لكي يسبح جميع الناس ويمدحوا ويعظموا بواسطة الجميع ولأجل الجميع اسمك المبارك واسم بك وروحك الحي القدوس وشوق الزبان العلمي البعيدين والقريبين الأحياء منكم والموتى المخلصين بصليب الرب القاهر والموسم نفسمة المعبودية المقدسة وليغفر الثالث القدس خطاياكم ولذل زلاتكم لي حمواتكم وأنا العبد الضعيف أنال وعمر رحمة بدعواتكم امضوا بسلام فرحين مسرورين وصلوا من أجل أمين.